الخصاص ومنشئة التربية غير النظامية. نرفع آلاف التحايا لرفاقنا من داخل الجمعية الوطنية لحملة شهادة المعطلين فرع ورزازات. تحية المجد، تحية العزة، تحية الكرامة لكل رفاقنا الصامدين من داخل الفرع ورزازات للجمعية الوطنية لحملة شهادة المعطلين بالمطالبة ديالهم بحقهم في الشغل والتنظيم. اكيد المسار النضالي سواء اللي كتخوضوا سواء الجمعية الوطنية لحملة شهادة المعطلين بشكل عام جميع الفروع، ولا ايضا التنسيقيه الوطنية لاساتذه الخصائص مرشدي التربية غير النظامية، المطالبة ديالها تسويه الوضعية القانونية والادارية والمالية لجميع الاساتذة والاستاذات. كيلزم علينا من داخل الفروع المحلية ومن داخل التنسيقيات المحلية النضال المشترك ضد سياسة التماطل، ضد سياسة سم الاذان اللي كينهزوها. تحالفات قوية، تحالفات قوية، تحالفات قوية، تحالفات قوية. اكيد بالوحدة، بالتضامن، بالصمود، شوية الصبر، المطالب ديالنا غادي تتحقق. والاكيد اللي كيبينها انطلاقا من جميع التجارب والجمعية الوطنية لحملة شهادات المعطلين تجربه اللي راكمات بزاف ديال التجارب النضاليه على المستوى الوطني. اكيد هي مدرسه ديال الابطال، ومنها مناش تنجبوا مجموعة من المناضلين الاحرار ومجموعة من الشهداء. وبهذه المناسبة كنحييو الروح ديال رفاقنا الغاليين، سواء النجيه، سواء مصطفى الحمزاوي، سواء الحساني. واكيد ان اللائحة تقول ثاني والطابور اليوم نعلمو الثاني، الثاني والطابور الجماهير اليوم. صغرت صغرت صغرتو يا بابا، غنوا غنوا على طريق ناجية، ناجية والفتحة اليوم أكيد على درب الشهداء ديالنا غادي نمشيو الى حين تحقيق المطالب العادلة والمشروعه ديالنا. مطالب اللي بسيطة وفي ظرف وجيز ممكن انها تحقق، لكن التماطل ديال المسؤولين، لكن سياسة الهروب للامام اللي كتنهجها الدولة المغربية سواء على المستوى المحلي او على المستوى الوطني، وسياسة ديال العصا الغليظة اللي كتنهجها هذه الحكومة، حكومة الواجهة، حكومة بن كيران، اللي كتنهج سياسة ديال الضرب والتنكير والاعتقال في صفوف ابناء الجماهير الشعبية، لا سواء الجمعية الوطنية، لا سواء الحركة الطلابيه، لا سواء التنسيقيه الوطنية، لا سواء حركة 20 فبراير. اكيد الوحدة والتضامن وجمع الشتات ديال جميع الحركات الاحتجاجية والصمود ديالها والوقوف ديالها امام هذه العسكره وهذه الالات المخزنيه والقمع اللي كتمارسها الدولة المغربية. اكيد المطالب ديالها غادي تتحقق، ويوما ما ستتحقق وسننتصر. افضل جميع المجهودات ديال المناضلين. اكيد الشمس حارقه، اكيد الاصوات ديالنا مبحوحه، ولكن الصمود تلو الصمود ثم الصمود هو اللي اكيد انه غادي يحقق لنا المطالب ديالنا. لازمنا صامدون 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 ورغم القمع رغم السجون، لازمنا صامدون صامدون صامدون.